فداك يا زينب يا زينب، اي حافظه خدای خدا. يا زينب يا زينب، ارواحنا لك فداك يا زينب يا زينب، اي حافظه خدای خدا. صرختنا حيدرية تستقبل المنية، تحلم بعد أمية زينب ترد سبية. خط أحمر العقيلة يسبوها مستحيلة، مرقدها نعتنيلة وسط المهاج نشيلة. شلون زينب حارس ما عدها، شلون لو يتهدم مرقدها، شلون